Donc الا درنا هنا لداخل ما كيبقى ما غادي يخرج ليا والو. باش نبين لكم راه كنحاول هكا نخرج شويه. السلام عليكم ايها الاخوة والاخوات، السيدات والساده. اليوم ان شاء الله غادي نتكلم لكم على les machines à café، والناس بزاف سولوا على les machines à café وكانوا عندنا، ماشي ما كانوش. هذا هو الموديل اللي كان عندنا، خدمنا به 20 بار، ال modèle moderne، اخر موديل 2025 هو 20 بار. Donc هاد les machines كيمشيو بالبار، خص كل ما كان البار طالع كيكون عطاك machine يعني القهوة مزيانه. Donc هذا كيجينا tactile، كلشي عندي فيه الشرح، وغادي نشرح لكم غير الطريقة كيفاش انني نعصر، كيفاش نستعمل، والطريقة ديالو راه سهلة جدا. Donc هاد les machines، لا هادي لا هادي، بغيت نعصر كاس كنعصر كاس، بغينا جوج كيسان كنعصروا جوج كيسان. اول حاجة اللي كناخذ القهوه، الا خديتها مثلا عند مولاها ولا صايبتها انا في الدار، خصني نخلي هاد القهوة تبقى حرشه شويه، ما نيش القهوة نطحنها مزيان. Donc ولا بغينا نديرو جوج كيسان غنعمر براسو مزيان، بغينا نديرو كاس donc غادي ندير غير القياس ديال الكاس، وهذا كيجي معاها باش كن presser كذلك على القهوة ديالي مزيان. هاد الخدمة اللي غنديرو هنا راه بحال هادي، شنو الفرق؟ Donc هادي كتجينا tactile، انا غادي نشعلها. Donc هي كاس، جوج كيسان، بغينا la vapeur الا بغينا نفيضوا الحليب، اولا كنتحكم انا بيدي. Donc العبار ديال القهوة اللي بغيت، normale، طويله، قصيره، امريكان، كلشي عندي في يدي. غادي نقادو البراسو كذلك مزيان، كندور. حنا سدينا، حنا درنا دابا القياس ديال كاس واحد، غادي نحطوا الكاس ديالنا هنا. Donc هنا كنمشي للقهوة ديالي، ها هو كاس، كنورك على كاس، كنعصر القهوة ديالي دابا. والعبار هنا باش زوينة هاد la machine، الا لاحظتوا معنا مزيان، زيدي لي هنا l'option اللي ما كايناش في هذه، زيدي واحد l'option. القهوة كنحبس كذلك، انا غنحبس دابا من هنا باش كناخذ القهوة ديالي، بغيتها normale، طاليان، بغيت نطلع شويه، نقصر اكثر من هكا، كتجينا هاد القهوة ممتازه. Donc الا بغينا دابا نصايبوا نص نص او نصايبوا مثلا نفيضوا الحليب، ندوروا نستعملوا هذه كذلك. هنا نفس العمليه، غادي نركب كذلك البراسو مزيان. Donc غادي نخدم كذلك القهوه، كنعصر. حطوا هذا الكاس هذا حيت غادي نديروا فيه نص نص. هذه بالزوينه عندها غير جوج بوطونات، bouton، ثلاثة البوطونات pardon. هذا ال bouton الاولى كتشعل ليا l'appareil، ال bouton الثانية كنعصر بها القهوة سواء كاس ولا جوج. Donc ال bouton الثالثة كتعطيني ال vapeur هنا باش كنبقى نفيض الحليب، هنا باش كنخوي الماء، كنعمر وكنخليها. كلهم كيجي فيهم تقريبا كيهزوا étrange ديال الماء، لا هادي لا هادي. باش قلت لكم مزيانه l'appareil. Donc الا بغيت دابا نحبس غير على هذا الكافي كنضغط على ال bouton غتحبس، بغينا نزيدو كنزيدو، انا غنحبس. Donc الا بغينا نفيضوا الحليب، غادي ناخذوا العملية دابا ديال الحليب. لاحظوا معنا مزيان طريقه بحال les machines اللي كيكونوا في les restos الكبارين، في les cafés الكبارين. Donc غير انت كتاخذي machine في كوزينتك. Donc هنا فاش غنبغي نفيض الحليب، الا لاحظتوا معنا مزيان عندي واحد la bouton في الجنب. Donc واش غادي تبان هنا؟ هنا غادي ناخذوا ال bouton ديال la vapeur، كنضغط على هذه اللي كتبقى شاعله دابا، وكنجيو هنا. Donc كنديروا هذا هنا، الا لاحظتوا معنا مزيان هنا كنفيضوا الحليب، والقهوة انت كتحكم فيها بيدك. دابا هنا الحليب كيفيض، كنحاول نبين لكم شويه. Donc الا درنا هنا لداخل ما كيبقى ما غادي يخرج ليا والو. سي عصام، عندي واحد السؤال. مرحبا، جيتي ابو الاسئلة عاوتاني، زيد اسيدي، زيد شنو اخويا. الفرق ما بين هذيك العادية وهذه digital؟ Donc les machines هذوك كنا كيمشيو بال bar. Donc العاديين غادي نلقاو فيهم دائما ما تلقاش 20 بار، دائما تلقى 15، 12. Donc نكتفي بهذا القدر ونشوفوا. حنا فيضنا الحليب تقريبا، قلنا هذاك الشيء اللي كنقولوا اللي كاين، حنا ما قطعناش، وهذا الفيديو هذا راه ما كاينش فيه المونتاج. Donc حنا درنا تقريبا دقيقة ونص ما كاملاش باش غادي نصايبو. هاي صايبنا القهوة نص نص، صايبنا ال normal كذلك جاتنا قصيرة ممتازه. الا حيدنا القهوة هي هذا البراسو كنحيدو كنيطويو بوحدو، وهذه الا بغيت نيطويه كذلك كنضغط عاوتاني هنا. لاحظوا معنا مزيان، كنشعل وكنمشي مثلا نضغط هنا، هي غتهبط لي الماء باش انني نغسل la machine شي. Donc دابا غنحبس، وهذه راه كتحيد حتى هي démontable، هذه ديال l'inox pardon، وكنيطوي la machine ديالي كاملة démontable. هذه ديال الماتيه كتحيد، كنهزو هذه ديال الماتيه كنحيدها بوحدها. هادشي اللي وريتكم هنا كيطبق على هذه كذلك، نفس العملية حتى هي. غادي الا بغينا كذلك نحيدوها كنحيدوها، نفتح، غادي نورك على هذه غتهبط ليا الماء، كنحيدو كل هذه démontable كتفصل. كان هذا هو الشرح ديال les machines à café. اي واحد بغى شي استفسار او اي معلومه، الارقام راه عندكم، دخلوا ال page ديالنا. شكرا لكم جميعا، الى اللقاء.